وكالة الأنباء الجزائرية كتخرج بواحد التقرير تصف فيه وسائل التواصل الاجتماعي بالغرفة المظلمة. قالت لك بتآمر مع فرنسا ونظام المخزن اللي هما حنايا، ماشي OK. قالت لك هاد التآمر تينشروا مغالطات على دولة الجزائر، فناضوا كلهم على بعضهم وبداو تيديروا سينيالات في كونتات المغاربه، الكونتات ديال المغاربه، الكونتات ديال المغاربه، يعني كل المغاربة مشاو لهم الكونتات ديالهم. ولكن حنا ما غادي نيأسوش، حنا لكم بالمرصاد، حنا غادي نبقاو هنا في التيك توك وفي جميع وسائل التواصل الاجتماعي. بالنسبة للمخزن ما فايق لكمش من النعاس، المخزن ما فايق لكمش من النعاس، المخزن ما فايق لكمش من النعاس. والدبلوماسية المغربية اكبر من هذا، اكبر من هاد الترهات اللي كاين معاكم. نظام الكبرانات غير وليدات المخزن، حنا اللي كنلعبوا معاكم قاش قاش. وبالتذكير حنا ما كنشروش مغالطات، تنشروا حقائق، تنشروا سرقات موصوفه، كنشروا اللي كاين وكنوريو العالم، كنوري العالم. ضحكوا معنا العالم فيكم، هذا هو، لأنكم أصبحتم دولة غير مرغوب فيها قاريا وعالميا، نكسة تلو الأخرى نتيجة خبث النظام، هذا هو. وشفنا فخامة رئيس الجزائري العظيم المجيد تبون كيستقبلوا وزير النقل الإثيوبي، عيبة كاع، حشومة كاع، كاع عبد المجيد تبون مزال تقدريه تيستقبلوا وزير النقل الإثيوبي. الله يا ربي الله. ايوا هلا يدلنا. انتم شوفوا الصورة هاي، انتم شوفوا الصورة هاي، شفتوا الصورة؟ المهم، وكما كنعرفوا ايضا ان تبون عطى 100,000 دولار باش يكون نائب، باش يكون نائب مجلس السلم والسلام، 100,000 دولار. يا للعار، يا للعار. المهم اش غادي نقول لك، اش غادي نقول لكم يا دويلة كرغوليا العظمى، يا دويلة الجزائر، راكم كبار وكم فوق فوق فوق، ديما فوق، ياك؟ وبالنسبة للناس اللي قال لك بغا يجيو يديروا الفوضى في la Coupe d'Afrique ولا Coupe du monde، غير جيو يحل الله، جيو غتاكلوا وتشربوا تيبانوا والديكم، والله حتى غتاكلوا وتشربوا تيبانوا والديكم، غير جيو، مرحبا، مغرب مفتوح في وجه الجميع، اهلا وسهلا. حنا بلد الكرم وبلد الجود وبلد مضياف، حنا الكرم عندنا في الدم، نعرفوا نكرموا الضيف ديالنا الا جا كضيف، ولا جا من غير ضيف عاود ياكل ويشرب تيبان والدي، صافي، يعاود ياكل ويشرب تيبان والدي، هذا هو. المهم، عاشت المملكة المغربية الشريفة ولا عاش من خانها، ودائما تحت شعار الله الوطن الملك. عاش الملك محمد السادس. الصحراء المغربية والصحراء الشرقية المغربية. تحياتي سميرة ريان.